Hi سكينة معكم. تحية لكل ال fans اللي شفتهم بالمطار، وإن شاء الله رح أشوفهم بمطار لبنان. وأنا هلأ بالمطار بالطيارة، وبحكيكم من موقع شارع الفن، وتحية لشارع الفن. Thank you so much.